عاوزه تقولي ايه؟ كنت عايزه اقول لك يا استاذ مصطفى، انت وراك شغل كتير، المفروض تروح دلوقتي الشركه عشان نشوف هنعمل. معلش عشان انا متاخر بس، والشبشب هسيبهولك هناك. ماشي. ما بالله عليك ما تضايقوش، عشان هو دلوقتي متضايق وخسر فلوس كتير في الشركه. اما انا ما كنتش هضايقه، انا كنت هقوله على حاجه كانت هتفرحه. حاجه هتفرحه ايه؟ انا صلحت المشكله بتاعت الشغل. ايه ده؟ انا جات لي رساله ان الشغل اشتغل صح في ايوه، وخلاص الشركه مش هتفلس ولا حاجه. هو انت اللي عملتي كده؟ ايوه انا عملت كده، انا كنت بدرس الحاجات دي اصلا في الكليه بتاعتي، بس ربنا ما كرمنيش عشان اشتغل في شركه. ده استاذ مصطفى هيفرح قوي. بقول لك يا دولت، تعالي معايا. ماشي. بس كده كل حاجه اتظبطت. هو انتوا بتعملوا ايه؟ حضرتك احنا عدلنا السيستم زي ما انت حضرتك عايز. بص السيستم بقاله 6 شهور كان مش راضي. ده انتوا كسبتوني في الشغل. مين فيكم اللي عمل كده؟ انا وانا احنا الثلاثه فن. انا هطلع دلوقتي هصرف لكم مكافأة على الشغل دوت، وكمان القبض بتاعكم هينزل النهارده. طب حضرتك يعني بالنسبه للمكسب ده اكيد طبعا هيبقى فيه. ما انا قلت لكم هعمل لكم مكافأة، هعملها واجي على طول. يعني انا على المناسبه يعني مش عارف. المهم وسع يا استاذ مالك، وسع يا استاذ ابو جراح، وسع يا استاذ ايهاب، واستاذه دولت هتحل المشكله عشان جات لي مين رسالة. استاذه دولت ده يا اسلام؟ انا دي استاذه دي بتاعت ورنيش. هي جات لي رساله على التليفون وقالت البيانات اللي المفروض في الشركه. طب انت المفروض تصدق مين؟ احنا ولا بتاعت الورنيش؟ وانا برضو قلت بصراحه انت ازاي بتاعت ورنيش وصلحت حاجات في اللابتوب؟ انت حراميه. انت مقتنع بان دي ممكن تعدل حاجه في السيستم؟ وانت عايز الاستاذ مصطفى يجي يخصم لك عشان خاطر دخلت هنا؟ هو ايه؟ شفت هي ماسكه ايه في ايديها؟ بصراحه انت عندك حق يا استاذ احمد. طب والله لا، والله انا اللي صلحت كل حاجه في الشركه، حتى حطني تحت الاختبار. احنا مش عايزين وجع دماغ ومش عايزين فرهده. خد البت دي واطلع بره. كيبورد نضيف، لو لقيت عليه ورنيش تبقى هي اللي عملت، بس هي ما عملتش حاجه، احنا اللي عملنا. فعلا عنده حق. بقول